السلام عليكم بنات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم مع فيديو جديد في قناه شاف حسنه. في هذا الفيديو ان شاء الله غنوجدوا كريب حلوين وساهلين بطريقه جد سهله. بقاو معايا باش نعطيكم مقادير. غنحتاجوا 2 بيضات، 2 معالق ديال الزيت، 2 معالق كبار ديال السنيده، 2 كيسان ديال الفورص، 1 سكر فانيلا، ونحتاجوا نص لاطه الحليب. نبدا بطريقه التحضير. اول حاجه غنبداو بها هي البيض. غناخدو 2 بيضات ديالنا بطبيعه الحال يكونوا بحراره المطبخ. من بعد غنضيفوا ليهم دوك 2 معالق ديال السكر سنيده، وغنضيفوا لهم هذاك الساشي ديال السكر فانيلا. غنطربوهم مزيان، غنحاولوا انهم نطربوهم مزيان تيتمزجوا لنا العناصر مزيان على هذا الشكل. الطراب انا درت غير الطراب اليدوي، نطربوهم مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. نحاولوا نطربوهم شويه تيتمزج لنا داك السكر مع البيض كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل. نحاولوا ما امكن نطربوا مزيان. من بعد نضيفوا دوك 2 معالق ديال الزيت، غنعاودو عاوتاني نطربو. هو ما كيحتاج بزاف ديال الوقت باش يوجد، وما كيحتاج بزاف ديال الوقت ديال التطراب. هادشي علاش استعملت غير التطراب اليدوي. من بعد نضيفو ديك نص لاطه الحليب كيف ما كتشوفوا معايا على هذا الشكل. غنطربوه مزيان كيف ما كتشوفوا. من بعد نضيفو ليه الدقيق بشويه بشويه. دابا غنبداو نضيفو في الدقيق، ما نضيفوش مره واحده باش ما يغلبش علينا. غنضيفو بشويه بشويه باش ما يتكورش لينا داك الدقيق. كنطربو مزيان، نحاولوا نطربو ما امكن مزيان باش ما يتكورش لينا داك الدقيق ويبقاو لنا الحبيبات. خصو يجي العجينه ديالو ما يكونوش فيه داك الحبيبات ديال الدقيق. نطربو على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. حاولوا نطربو مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا في الجنب كيبان داك الحبيبات كيطلعوا مع التطراب ما كيبقاوش. ما تنساوش حتى الجناب كيف ما كندير انا في التطراب. شوفوا حتى الجناب حتى هما كنخدمهم مزيان باش ما يبقاش لكم العجينه في الجناب. غنستمر في التطراب على هذه الطريقه. من بعد نضيفوا كميه ديال الدقيق، كيف ما كتشوفوا. غنضيفها كامل حسب عليا ما بقاش بزاف، غنضيفها كامل ونحرك في مره واحده. نخلط الخليط في مره واحده كيف ما كتشوفوا معايا. غنستمر في التطراب على هذا الشكل. بالنسبه للعجينه ديالو هي ما كتجيش جاريه بزاف، ما كتجيش ثقيله. هاد المقادير مضبوطين. ديروا 2 كيسان ديال الدقيق مع نص لاطه الحليب، والبيض ديالنا كيجي هو هذا. ها هو كيف ما كتشوفوا معايا البنات. من بعد ما طربناه كيكون هذا هو الشكل ديالو. دابا غندوزو، انا جبت معلقه باش نوريكم كيفاش كيجي. دابا غندوزو للطياب ديالو. بنات بالنسبه للطياب غتحتاجوا الطيفه اللي ما كتكونش كتلصق. العجينه ديالو ها هي كنخليها ترتاح واحد 5 دقائق غدا باش كنبدا نطيبها. العافيه كتكون مهيله في البديه. اين فوا كنحطوا الكريب غدا باش كنجهدوا شويه العافيه. كنديروا العجينه على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. كنحاولوا نوزعوها على المقله كامله، على الوجه ديال المقله كامله باش ما تجيناش جهه غليظه وجهه رقيقه على هذا الشكل. كنحاولوا نملؤوا جميع الفراغات. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا كتبقاو تدوروا العجينه حتى كتحسوا بها توزعت على الوجه كامل ديال المقله. غدا باش كنديروها الطيب. ملي كطيب كنجهدوا شويه البوطه حتى كتولي فيها ديك الفقاعات. انا غنوريهم لكم. كتبدا الوجه ديال العجينه كيظهروا فيها واحد الفقاعات. ديك الساعه خاصنا نقلبوها.
هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا العجينه هي بدات كطيب. هانتوما ملي الوجه ديال الكريب كيبدا كيطيب كيبداو فيه واحد الفقاعات، هانتوما هما يلا بداو كيبانوا، شفتوهم معايا كيبداو هاد الفقاعات على هاد الشكل. هانتوما كيف ما كتشوفوا ينفوا الوجه كامل كتبان لك العجينه ديالو نشفات وبداو فيه الفقاعات، كنقلبوها باش ما تحرقش لينا الكريب ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا على هاد الشكل، هاهي الوجه كامل دابا ولاو فيه الفقاعات. دابا خاصنا نقلبوها، هاهي دابا غادا نقلبها. غنحاول نطلعوها من الجناب كامل على هاد الشكل كيف ما وريتكم. انا قربت الكاميرا باش تبان لكم مزيان. غادا باش غادي نقلبوها، هاهي غنحاول نشدها. ردوا البال البنات حيت كتكون سخونه وغادا نقلبها. شفتوها على هاد الشكل. انا كنبقى نحرك فيها مره وكنضغط عليها بديك المعلقه ديال الطيفال. ينفوا تقلبوها عاودوا قلبوها باش ما تحرقش ليكم. هانتوما كنضغط على انا بهاد المعلقه ديال الطيفال، غنحس بها عاوتاني بدات كتنفخ شويه غادا نقلبها. هانتوما هي غادا تنفخ شويه، هانتوما كيف ما كتشوفوا هي بدات كتنفخ من الوسط. غادا نقلبها باش تطيب من الوجه الاخر. فوا البنات الكريب كيبدا فحال هكا كيشد فراسو كنقصوا عليه البوطه باش ما كيجيناش قاصح، كنقصو كنخليوه يطيب على خاطرو. هانتوما شفتوا البنات بالزربه، علاش قلت لكم نقصوا البوطه حيت بالزربه هو كيتحمر. هانتوما كيف ما كتشوفوا هي غادا تنفخ شويه. غنقلبها نزيدها واحد شويه ديال الطياب صافي وغنحيدها. كما كتشوفوا انا غنقلبها صافي. دابا كتكون واجده، انا غنحيدها وغندير وحده اخرى. طبيعه الحال فاش غنبغي ندير وحده اخرى غنقص البوطه. كنكملوا البنات بنفس الطريقه. انا غنضيف الثانيه حتى هي. البنات اللي المقله كتسخن ليهم بزاف ماشي مشكل الا شللتو، الا بانت لكم المقله سخنت بزاف شلوها باش ما تحرقش لينا الكريب. كنصاوبها بنفس الطريقه، كندورو على الوجه كامل ديال المقله كيف ما كتشوفوا معايا. كنحاولوا انك العجينه تكون متساويه، ما تجيناش جهه غليظه وجهه رقيقه كيف ما كتشوفوا. وغنديروها طيب. فوا كنطيبوا الاولى والثانيه كتولي المقله سخونه بزاف كيطيب لنا الكريب اللي عندنا كامل كما كتشوفوا البنات. بنفس الطريقه عاوتاني يبان لنا الفقاعات ديالها نحيدوها. فوا يبانوا الفقاعات نقلبوها عاوتاني. كنستمر بنفس الطريقه. بالنسبه لهاد الكريب البنات تقدروا تحيدوا منه دوك 2 معالق قليلات انا ديال السكر سنيده وديروا قبصه الملحه وديروه مالح وتعمروه باش ما بغيتو. كيجي زوين وكيجي خفيف ما كيجيش غليظ. هانتوما بنات هما بانوا الفقاعات كيف ما كتشوفوا معايا. دابا عاوتاني غادي نقلبوها. كريب كيجيكم ناجح وصادق من اول استعمال. الطريقه ديالو ساهله وكيجي بنين. هانتوما البنات دابا انا غادا نقلبها. غير وردوا البال غير مع المقله حيت كتكون سخونه لا تحرقوا. ضروري تستعملوا هاد المعلقه باش ما تحرقوش. كنستمر بنفس الطريقه حتى كيتحمر لينا الوجه ديالها عاوتاني. كنعاودو نقلبوها كيف ما كتشوفوا. البوطه ردوا البال غير مع البوطه ما تكونش العافيه ديالها مجهده بزاف باش الكريب ماشي يجينا معجن من الداخل وما طايبش. ديروا العافيه مهيله باش الكريب طيب لينا وتجي محمره وتجي زوينه. دابا غنقلبها. هانتوما شويه بدات كطيب غنقلبها تحمض غير شويه ونحيدها.
انا كنضغط عليه باش ما كيجينيش معجن من الداخل، كيجي طايب وكيجي خفيف وكيجي زوين. تبعوا غير هاد الطريقه. انا نضغط عليه عاوتاني كيف ما قلت لكم من الجناب. صافي غنقلب غنحيدها. ملي غدا تنفخ الشو غنديرها دابا بعافيه مهيله. اون فوا كرميوه كنديرو العافيه اللي كنجهدوها شويه كنقصوها. صافي تحمر البنات غير شويه وغنحيدها، غتكون بحال هكا واجده. غنحيدها على هذا الشكل، غنحيدها وغندير وحده اخرى. غنستمروا البنات بنفس الطريقه حتى كنكملوا العجينه اللي عندنا كامله. نتوما كيف ما كتشوفوا كنكملوا العجينه اللي عندنا كامله كطيب وكنحيدوها. بالنسبه لبنات الحشوه كل واحد وكيفاش كيبغي يدير الحشوه، كل واحد كيفاش كيبغي يدير التزيين. انا نوريكم انا التزيين اللي درت، وانتم تقدروا ديروا اي حاجه عندكم في الدار. كاين اللي كيبغي يدير البنان، كاين اللي كيبغي يدير الفريز، كاين اللي كيبغي يدير النوتيلا. كل واحد وطريقه التزيين ديالو. ممكن تبقى الطريقه هي هذه، والتزيين كل واحد على حسب شنو متوفر عنده في الدار. كاين اللي كيبغي يدير اللوز، كل واحد وشنو كيدير وسطهم. شوف البنات هاهي بدات كتنفخ، غنضغط عليها مزيان باش ما تجيني وغنحيدها. كما كتشوفوا انا هنا زربت الفيديو باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف، وباش تكون الطريقه واضحه وسهله. ينفع يضروا الفقاعات كنقلبوا، ينفع نقلبوا تحمر شويه ونحيدوها. انا حاولت ما امكن ندير طريقه سهله ومبسطه باش اي واحد يديرها. طريقه اصلا جد سهله. انا نوريكم تزين درت تزيين عادي وتقديم عادي، ولكن كيجي المذاق ديالو بنين. وكل واحده دير على حسب اي حاجه عندها في المنزل ديالها تقدر ديرها في التزيين. حتى الكميه اللي كيعطي دابا انا هاد الكميه اللي درت كتعطي تقريبا 10 القطع. الا بغيتو تجيكم كميه اكثر من هذه تقدروا تدوبلو غير المقادير، نفس المقادير اللي عطيتكم تدوبلوها باش يجيكم قطع اكثر من هذه. شفتوني كنستمر بنفس الطريقه حتى غنسالي العجينه اللي عندي كامله. على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. بانت لي هنا في هذا الاخر بانت لي بحال المقله سخنت بزاف وغادا تحرق لك خير. باش شنو هزيت المقله من فوق العافيه بين ما بردت شويه غدا باش رجعتها وقلبتها باش ما تتحركش ليا. طريقه واضحه وسهله. ضروري ما كنضغطوا عليها. من بعد البنات ما طيبت وجدت لك خيط ديالي كامله نتوما كيف ما كتشوفوا معايا رقيق.
انا بالنسبه غنزينو بالكلاصاج. بالنسبه للكلاصاج كنت ديجا درت فيديو قبل، غنخلي لكم الرابط ديالو اسفل الشاشه. انا غندير بحال هكا، غندير الكلاصاج ديال الشوكولا من الوسط ومن الداخل، كل واحد وشنو كيفضل. انا فضلت غير الكلاصاج كيجيني بيه زوين، وغنطوي بحال هكا على شكل مثلثات. كل واحد وشنو كيفضل يدير. انا فضلت ندير بحال هكا. نتوما الا كنتو كتفضلوا شي طريقه اخرى يمكن لكم ديروها. كي كيديروا على شكل مربع، كي كيديروا على شكل سيجار داير، كل واحد على حسب الطريقه. انا فضلت نديرو هكا بالشوكولا كلاصاج، وكنطويه على 3 كيجي زوين على شكل مثلث، كيجي زوين كما كتشوفوا معايا. كيجي بنين والتقديم ديالو كيجي زوين. بالنسبه للكلاصاج هو داير لكم طريقه سهله وتقدروا تستعملوها في الحلويات، في الكيكه، في الكريب، في اللي بغيتو. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. غنخلي لكم الرابط ديالو اسفل الشاشه. بالنسبه للكريب كيكون هذا هو الشكل ديالو. كنستمر على هذه الطريقه حتى كنكمل جميع القطع اللي عندي كما كتشوفوا. غندير الكلاصاج من الوسط، كنتنيه على 4 على شكل مثلث. من بعد غندير شويه ديال الكلاصاج عليه من فوق على هذا الشكل، نزينو بالكلاصاج على هذا الشكل. انا غشيتو الكلاصاج من الفوق، درتو غير بمعلقه. بلات كيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الكريب، كيجي لذيذ. نتمنى انكم تجربوه. ما تنساوش ديروا ابوني ولي لايك مع فيديو جاي ان شاء الله. بسلام عليكم.